يعطيك العافية صبايا وشباب، كيفكن؟ إن شاء الله الجميع يكون بخير. نحن بهيدا الفيديو رح نشوف شابتر جديد اللي هو الانتجرال. رح نبلش بداية مع الديفينيسيون والنوسيون للانتجرال. بيعطيني فونكسيون f كونتيني على انترفال e، وجران f هي بريميتيف للبيتي f على الانترفال e، وبيعطيني دو ريال a و b موجودين بالانترفال e. بعرف لي الانتجرال بيقول لي on appelle intégrale de f de a à b le nombre réel noté intégrale de a à b لل f de x dx défini par intégrale de a à b لل f de x dx c'est égal f de b moins f de a. يعني الانتجرال هو nombre réel بيساوي f de b moins f de a avec grand f هي primitive لل petit f sur i. كنوسيون بيقول لي ال f de b moins f de a اللي هي هيدي الانتجرال سي نوت بارفوا بحط البريميتيف entre deux كروشيه وبحط على طرف الكروشيه a و b اللي هن البورن للانتجرال. يعني هيدي الاكريتور هي ذاتها f de b moins f de a. بيقول لي كمان l'intégrale d'une fonction f est indépendante de la primitive de f choisie. شو يعني indépendant؟ يعني ما بيتعلق بالبريميتيف للf اللي بختاره. نحن بنعرف إذا البيتي f عندها بريميتيف جران f على الانترفال e متى هي عندها انفينيتي دو بريميتيف على هيدا الانترفال. بما انه الانتجرال indépendant de la primitive choisie معناتها انا فيني اختار حيالله بريميتيف اللي هو جران f دو x. يعني شو ما كان الكونستانت نحن غالبا بناخذ الجران f دو x مع الكونستانت ايجال 0. كمان بيقول لي الانتجرال de a à b لل f de x dx celui somme de a à b de f de x dx. يعني هيدا بقراه كمان هو somme de a à b لل f de x dx. هلا حتى نفهم نحن مزبوط كيف بنعمل كالكول للانتجرال رح نشوف deux exemples. بأول exemple بدي جيب انتجرال de 1 à 2 للفونكسيون اللي هي 1 moins 2x dx. بداية أنا بجيب البريميتيف وبحطه انتر دو كروشيه وبحط على طرف الكروشيه البورن للانتجرال اللي هن ال1 وال2. حتى نجيب البريميتيف لل1 هو x والبريميتيف لل2x هو x2. يعني البريميتيف لهيدي الفونكسيون رح يكون هو x moins x2. بحط ال x moins x2 انتر دو كروشيه وعلى طرف الكروشيه بحط البورن للانتجرال اللي هن 1 و2. هيدي الجران f دو x. حتى اعمل كالكول للانتجرال بدي جيب f de b moins f de a. اكيد ال b هي اللي فوق وال a اللي تحت. يعني اول شي بعوض ال x ب 2 بعدين بعوض ال x ب 1 وبيناتهم بيكون في مو. يعني f de b moins f de a c'est égal ال f de b هي 2 moins 4 moins ال f de a بحط محل ال x 1 هي 1 moins 1. بيطلع هيدا الانتجرال بيساوي moins 2. تاني اكزومبل بدي جيب انا انتجرال de 1 à e لل 1 plus 1 sur x. اول شي بجيب البريميتيف لل 1 plus 1 sur x وبحطها entre deux كروشيه. البريميتيف لل 1 plus 1 sur x هي x plus log للفالور ابسولو دو x. البريميتيف لل 1 هو x والبريميتيف لل 1 sur x هو log للفالور ابسولو دو x. بحط البريميتيف entre deux كروشيه وبحط على طرف الكروشيه البورن للانتجرال. حتى اعمل كالكول هيدا البريميتيف اللي هو جران f دو x بدي جيب f de b moins f de a. f de b هي e plus log للفالور ابسولو دو e moins f de a هي 1 plus log للفالور ابسولو دو e. log للفالور ابسولو دو e c'est égal 1 و log لل 1 c'est égal 0. بصير عندي e plus 1 moins 1 يعني c'est égal e. تالت اكزومبل بدي جيب انا انتجرال de 1 à 4 لل 2 moins 1 sur radical de x dx.
بداية بجيب البريميتيف بحطه entre deux crochets. البريميتيف لل2 هو 2x والبريميتيف لل1 sur radical de x هو 2 radical de x. بصير عندي alors 2x moins 2 radical de x اللي هو البريميتيف، بحطه بين 2 كروشيه وبحط على طرف الكروشيه البورن للانتجرال. صار عندي انا هيدي الجران اف دو اكس اللي هي البريميتيف. حتى اجيب الانتجرال بعمل اف دو بي موان اف دو ا، يعني سي ايجال اف دو 4 موان اف دو 1. اف دو 4 بحط محل الاكس 4 بيطلع عندي 8 موان 2 راديكال دو 4 موان الاف دو 1 بحط محل الاكس 1 بيطلع عندي 2 موان 2 راديكال دو 1. بعمل كالكول لهيدا الانتجرال بيطلع سي ايجال 4. رابع انتجرال بدي اجيب انتجرال دو 0 à 1 ل 2x ex2. بداية بدي اجيب البريميتيف ل 2x ex2. إذا أخذت ال x2 هي ال e، ال 2x هي الديريفي لها يعني u بريم، يعني هيدا بريميتيف لل u بريم فوا eu. البريميتيف لل u بريم فوا eu هو eu يعني ex2. صار معي أنا البريميتيف هو ex2، بحطه بين 2 كروشيه وعلى طرف الكروشيه بحط البورن للانتجرال، هيدول ال a وال b. حتى أعمل كالكول للانتجرال بجيب f de b moins f de a، يعني e de 1 moins e de 0، يعني c'est égal e moins 1. ننتقل على بارتي جديدة حتى نشوف دو propriétés sur l'intégrale. بيقول لي soit f une fonction continue sur un intervalle i et soit ab appartient à i. أول propriété intégrale de a à a لل f de x dx égale 0. Pourquoi؟ لأن أنا إذا معي الجران f هي primitive للبيتي f، الانتجرال de a à a هو جران f de a moins grand f de a، يعني c'est égal 0. Deuxième propriété, intégrale de a à b lel f de x dx c'est égal moins intégrale de b à a lel f de x dx. كمان c'est évident لأن إذا معي أنا الجران f هي primitive للبيتي f، الانتجرال de a à b lel f de x dx هو f de b moins f de a، الانتجرال de b à a هو f de a moins f de b، يعني هو opposé لهيدا الانتجرال. تالت propriété intégrale de a à b لل dx c'est égal b moins a. نحن بنعرف البريميتيف لل dx هو x، يعني الجران f de x هي x، يعني ال f de b moins f de a بحط محل ال x b بيطلع عندي b، بحط محل ال x a بيطلع a، alors c'est égal b moins a. بنتقل على البروبريتي 2. هيدي البروبريتي مسماها relation de Charles. هلا بنشوف ليش اسمها relation de Charles. بداية بيقول لي soit f une fonction continue sur un intervalle i et soit a b et c appartient à i. بيقول لي intégrale de a à b لل f de x dx c'est égal intégrale de a à c لل f de x dx plus intégrale de c à b لل f de x dx. يعني هون هو دخل السي. نحن مثل ما بندخل السي بالفيكتور إذا كنا عم نستعمل ريلاسيون دو شارل، فيني اكتب أنا الفيكتور AB بيساوي الفيكتور AC زائد الفيكتور CB، بكون أنا دخلت السي. هون نفس الشيء الانتجرال دو A à B فيني اكتبه انتجرال دو A à C بلس انتجرال دو C à B، يعني أنا بكون دخلت السي. طيب هيدا شو بيفيدني؟ رح نشوف نحن اكزومبل. بار اكزومبل إذا عم جيب أنا انتجرال دو موان 2 à 4 للفالور ابسولو دو x dx. بداية حتى اجيب الانتجرال بدي اجيب بريميتيف للفالور ابسولو. أنا ما عندي ولا رجل بتعطيني البريميتيف للفالور ابسولو، لهيك أنا بحاول أول شيء شيل الفالور ابسولو. حتى شيل الفالور ابسولو بدي أعرف السين للإكس. بالانترفال موان 2 4 الإكس ممكن تكون نيجاتيف ممكن تكون بوزيتيف. لهيك أنا شو بعمل؟
بقسم هيدا الانتجرال لاثنين انتجرال. اول واحد البون تبعوله نيجاتيف، وثاني واحد البون تبعوله بوزيتيف. يعني فعليا بدخل الزيرو. يعني سي ايجال انتجرال de moins 2 à 0 للفالeur absolue de x dx plus intégrale de 0 à 4 للفالeur absolue de x dx. هلا بهيدا الانترفال الاكس نيجاتيف معناتها الفالور absolue de x égale moins x، وبهيدا الانترفال الاكس بوزيتيف معناتها الفالور absolue de x égale x. صار فيني انا اشيل الفالور absolue، يعني سي ايجال انتجرال de moins 2 à 0 de moins x dx لأن هون الاكس نيجاتيف بلس انتجرال de 0 à 4 للx dx. أنا هون استعملت ريلاسيون دو شارل، دخلت الزيرو. انتجرال de moins 2 à 4 هو انتجرال de moins 2 à 0 بلس انتجرال de 0 à 4. هلا البريميتيف للموان x هي موان x 2 sur 2 والبريميتيف للx هي x 2 sur 2. يعني أنا صار فيني جيب بريميتيف. إذا صار فيني جيب بريميتيف يعني صار فيني أنا أعمل كالكول للانتجرال. قلنا البريميتيف للموان x هو موان x 2 sur 2 والبون للانتجرال هني موان 2 0 بحط موان 2 0 بلس البريميتيف للإكس هو x 2 sur 2 والبون للانتجرال هني 0 4. بعمل كالكول لأول انتجرال هو f de b moins f de a، بحط محل x 0 بتطلع 0 اللي هي f de b moins f de a، بحط محل ال x moins 2 بتطلع 4 sur 2. يعني c'est égal 0 f de b moins ال f de a هي moins 4 sur 2، هيدي f de b moins f de a بلس كمان حتى اعمل كالكول لهيدا الانتجرال f de b moins f de a بيطلع 16 sur 2 moins 0. بعمل كالكول بيطلع هيدا الانتجرال سي ايجال 10. On passe à la propriété 3 اللي هي linéarité de l'intégrale. بتقول البروبريتي إذا عندي دو فونكسيون f و g contenues على intervalle i وعندي ab appartient à i. Pour tout réel alpha et bêta, on a intégrale de a à b l'alpha f de x plus bêta g de x, c'est égal alpha intégrale de a à b l'f de x dx plus bêta intégrale de a à b la g de x dx. يعني أنا إذا عندي intégrale d'une somme هيدا بيساوي السوم des intégrales، وأكيد بطلع الكونستانت لبرا. Par exemple إذا عم جيب أنا intégrale de 1 à 2 للفونكسيون اللي هي 2x plus 3 sur x2، هيدا intégrale d'une somme فيني أقسمه للسوم de deux intégrales وبطلع الكونستانت لبرا. يعني c'est égal 2 intégrale de 1 à 2 للx dx plus 3 intégrale de 1 à 2 لل 1 sur x2 dx. هلا كل انتجرال بجيبه لوحده، اكيد الدو كونستانت بتضل برا، يعني بيطلع عندي 2 فوا البريميتيف للx هو x2 sur 2 وبحط البون للانتجرال اللي هن 1 و 2 بلس 3 بتضلها كونستانت برا، البريميتيف لل 1 sur x2 هو moins 1 sur x والبون للانتجرال هن 1 و 2. بعمل كالكول لأول انتجرال، أكيد الدو كونستانت بتضل برا. حتى أجيب هيدا الانتجرال بعمل f de b moins f de a. f de b يعني 2 au carré 4 sur 2 2 يعني 2 moins 1 demi. هيدا f de b moins f de a plus 3 ال f de b هو moins 1 demi moins ال f de a هو moins 1. بعمل كالكول للانتجرال بيطلع عندي 2 moins 1 demi c'est égal 3 demi fois 2 يعني 3 plus moins 1 demi plus 1 هي 1 demi fois 3 بتطلع 3 demi. هذا الانتجرال بيطلع c'est égal 9 sur 2. On passe à la propriété 4 اللي هي théorème fondamental de l'intégration. بيقول لي بهيدي التيوريم إذا عندي فونكسيون f هي contenue على intervalle i ومعي a appartient à i. La fonction f de x
qui est égale intégrale de a à x للf de x dx et la celle primitive de f qui s'annule en a. يعني هيدي الفونكسيون هي primitive للf وهي البريميتيف الوحيد qui s'annule en a. حتى نفهم مضبوط شو يعني رح ناخذ exemple. Par exemple إذا أنا بدي أجيب intégrale de 1 à x للlog du x sur x dx. أكيد هيدا الانتجرال ما راح يطلع نومبر ريال لأن هيدا البورن اللي بقلبه ما له نومبر ريال هو x. وحسب التيوريم فوندامنتال de l'intégration هيدا الانتجرال راح يطلع هو بريميتيف للlog du x sur x. ما بس هيك هو la seule primitive qui s'annule en 1. خلينا نعمل نحن كالكول لهيدا الانتجرال ونشوف شو بيطلع معنا. حتى اعمل كالكول للانتجرال بداية بدي اعمل كالكول للبريميتيف. اذا اخذت اللوج دو اكس هو او الديريفي لللوج دو اكس هي 1 sur x. يعني انا فيني اكتبها هيدي 1 sur x فوا لوج دو اكس بتصير عندي او بريم فوا او. يعني هيدا الانتجرال بيساوي انتجرال لل 1 sur x لوج دو اكس دي اكس. ال 1 sur x هي ديريفي لللوج دو اكس يعني هيدي او بريم فوا او. البريميتيف لل او بريم فوا او هي u2 sur 2 يعني log carré du x sur 2. وبحط البورن للانتجرال على طرف الكروشيه اللي هن ال1 والx. هيدي الجران f دو x. حتى اجيب الانتجرال بدي اعمل f de b moins f de a. f de b بعوض الx bx بتضلها log carré du x sur 2 و f de a بتطلع log carré de 1 sur 2. اللوج de 1 égale 0 معناتها هيدي 0 بيطلع سي ايجال الور 1 demi log carré du x. هيدي الفونكسيون هي بريميتيف لللوج دو x sur x وهي كمان la seule primitive qui s'annule pour x égale 1. يعني si on met à la place de x1 بلاحظ هيدي الفونكسيون s'annule. Alors cette fonction est une primitive de f يعني c'est une primitive de log de x sur x et s'annule pour x égale 1. On passe à la propriété 5 اللي هي positivité d'une intégrale. بيقول لي soit f une fonction continue sur un intervalle i et soit a et b appartient à i. Si a inférieur à b et f est positif sur l'intervalle ab, alors intégrale de a à b للf du x dx positif. يعني إذا عندي أنا ال f positif على الانترفال ab وال a أصغر من ال b بيكون الانتجرال positif. ليش بيكون الانتجرال بوزيتيف؟ رح نشوف نحن ديمونستراسيون. نحن بنعرف إذا ال f هي بريميتيف للبيتي f par définition معناتها الديريفي للجران f بتساوي بيتي f. بما انه البيتي f بوزيتيف معناتها الديريفي بوزيتيف. اذا الديريفي بوزيتيف معناتها الفونكسيون strictement croissante على الانترفال AB. نحن بنعرف اذا الجران f هي بريميتيف للبيتي f معناتها الديريفي للجران f بتساوي بيتي f. انا معي البيتي f بوزيتيف معناتها الديريفي بوزيتيف معناتها الفونكسيون هي strictement croissante. إذا عندي أنا الجران f strictement croissant هيدا بيعني إذا كانت ال a أصغر من b معناتها f de a أصغر من f de b. إذا الجران f croissant ومعي أنا ال a أصغر من b معناتها f de a أصغر من f de b. إذا ال f de a أصغر من f de b معناتها ال f de b moins f de a positif. f de b moins f de a positif معناتها الانتجرال de a à b لل f de x dx positif. يعني si on a a inférieur à b avec f positif sur l'intervalle AB بيكون الانتجرال positif. On passe à la propriété 6 اللي هي comparaison de deux intégrales. بيقول لي soit f et g deux fonctions continues sur un intervalle i et soit AB appartient à i. Si a inférieur à b avec f inférieur à g sur un intervalle AB, alors intégrale
de a à b لل f de x dx est inférieur à l'intégrale de a à b لل g de x dx. يعني إذا ال f أصغر من الج بيكون الانتجرال لل f أصغر من الانتجرال لل g si a inférieur à b. كان بنشوف ديمونستراسيون. إذا ال f أصغر من الج معناتها الج موان f بوزيتيف على الانترفال AB. إذا الج موان f بوزيتيف بالبروبريتي 5 نحن شفنا إذا عندي ال A inférieur à B والفونكسيون بوزيتيف بيكون الانتجرال بوزيتيف. يعني دابري لا بروبريتي 5 إذا عندي أنا ال A أصغر من ال B والج موان f بوزيتيف معناتها الانتجرال للج موان f بوزيتيف. هيدا انتجرال دون ديفيرونس فيني اقسمه لديفيرونس دو دوز انتجرال. بصير عندي انتجرال دو a à b للجي دي اكس اكبر من انتجرال دو a à b للاف دي اكس. يعني انتجرال دو a à b للاف دي اكس اصغر من انتجرال دو a à b للجي دي اكس. et c'est qu'il fallait démontrer. يعني انا اذا معي الاف اصغر من الجي معناتها الجي موان اف بوزيتيف. إذا الجي موان اف بوزيتيف والآ أصغر من ب معناتها الانتجرال بوزيتيف. الانتجرال للجي موان اف هو انتجرال دو جي موان انتجرال دو اف. بصير عندي انتجرال دو جي أكبر من انتجرال دو اف، يعني انتجرال دو اف أصغر من الانتجرال دو جي. سي كيل فالي démontrer. بنشوف ابليكاسيون على هيدي البروبريتي. بيقول لي par exemple soit à démontrer que sinus x est inférieur ou égal à x pour tout réel x positif. يعني هو بده يبرهن إذا كان عندي ال x positif السينوس x هي inférieur ou égal à x. شو بيعمل؟ بيقول لي on sait que cosinus de t inférieur ou égal à 1 quel que soit t appartient à R. نحن بنعرف الكوسينوس عطول هو موجود بين الموان 1 وال 1. يعني cosinus de t هي inférieur ou égal à 1 quel que soit t appartient à R. نحن رح نطبق البروبريتي اللي خدناها اللي هي comparaison de deux intégrales. أعمل comparaison بين الانتجرال للكوسينوس دي تي والانتجرال لل1. بعتبر أنا الكوسينوس تي هي فونكسيون f وال1 هي الفونكسيون g. بما أنه الx أكبر من 0 معناتها الزيرو أصغر من x معناتها انتجرال de 0 à x للكوسينوس تي دي تي أصغر أو بيساوي انتجرال de 0 à x لل 1 dt. أنا عندي فونكسيون f أصغر من الفونكسيون g معناتها الانتجرال لل f أصغر من الانتجرال لل g إذا كان ال a أصغر من ال b. أنا هون عندي ال x أكبر من 0 يعني الزيرو أصغر من ال x يعني ال a أصغر من ال b وعندي ال f أصغر من ال g. البروبريتي 6 بتقول انتجرال de 0 à x يعني de a à b لل f de x dx أصغر أو بتساوي انتجرال de a à b لل g de x dx. البريميتيف للكوسينوس تي هو سينوس تي. بصير عندي انتجرال للسينوس تي بين الزيرو والإكس انفيريور إيجال البريميتيف لل1 هو تي. يعني الانتجرال هو تي بين الزيرو والإكس. بشيل التي بحط محلها إكس وزيرو حتى أجيب اف دو بي موان اف دو ا. بصير عندي سينوس إكس موان سينوس زيرو انفيريور إيجال ا إكس موان زيرو. سينوس للزيرو هي زيرو. بصير عندي alors sinus x inférieur égal à x. Et c'est qu'il fallait démontrer. يعني احنا هون شو عملنا؟ بدي برهن انا sinus x inférieur égal à x pour tout réel x positif. نحن بنعرف الكوسينوس t هي عطول اصغر من a شو ما كانت t. اعتبرت انا هيدي فونكسيون f وهيدي فونكسيون g. بما انه ال f اصغر من الg معناتها انتجرال لل f أصغر من الانتجرال للجي إذا كان عندي أنا ال A أصغر من ال B. أنا معي هون ال A أصغر من ال B معي الزيرو أصغر من ال X لأن معي أنا ال X supérieur à 0. بعمل كالكول لكل انتجرال لوحده. البريميتيف للكوسينوس تي هو سينوس تي. الانتجرال بيصير سينوس X موان سينوس 0 inférieur égal البريميتيف للدي تي
هو t. بعمل كالكول للانتجرال بصير عندي x moins 0. بتصير هيدي الاكسبريسيون équivalente à sinus x moins sinus 0 inférieur ou égal à x moins 0. sinus للزيرو هو 0. بصير عندي sinus x inférieur ou égal à x. On passe à la propriété 7. بهيدي البروبريتي بدي اشوف كيف بعمل انتجراسيون لفونكسيون بير وفونكسيون امبير. بداية خلينا نشوف رابيل شو يعني فونكسيون بير وشو يعني فونكسيون امبير. On dit une fonction f de domaine de définition d est dite paire si et seulement si. حتى تكون ال f paire بده يكون عندي pour tout élément x de d on a moins x appartient aussi à d et f de moins x égale f de x. يعني إذا كان عندي فونكسيون f définie على الانترفال d حتى تكون ال f paire بده يكون pour tout élément x de d يعني حيلا x موجود بالدومين ديفينيسيون le moins x بدها تكون موجودة كمان بالدومين ديفينيسيون بدها تكون ال f de moins x égale f de x. هيدول الدو كونديسيون بيأمنوا لي إنه الفونكسيون f هي فونكسيون بير. بالنسبة للامبير بيقول لي une fonction f de domaine de définition d est dite impaire si et seulement si. Pour tout élément x de d, on a le moins x appartient aussi à d et f de moins x égale moins f de x. يعني حتى تكون ال f impaire لازم حيلا x موجود بالدومين ديفينيسيون الأوبوزي لإله كمان يكون موجود بالدومين ديفينيسيون. هاد الدومين ديفينيسيون نحن بنسميها سنتري اون زيرو. وكمان بيكون ال f للموان x بيساوي موان f de x. خلينا نروح نشوف كيف بعمل انتجراسيون لفونكسيون بير لفونكسيون امبير. بيقول لي soit f une fonction continue sur un intervalle i de centre O يعني centré en 0 et soit a appartient à i. Si f est paire alors intégrale de moins a à a هم بده يكونوا البورن opposé لل f de x dx بيساوي 2 fois intégrale de 0 à a لل f de x dx. يعني إذا كانت ال f paire الانتجرال de moins a à a لل f de x dx بيساوي 2 fois intégrale de 0 à a لل f de x dx. إذا كانت ال f impaire الانتجرال de moins a à a لل f de x dx c'est égal 0. خلينا نشوف exemple. نعتبر أنا معي فونكسيون f de x égale x2. هيدي فونكسيون بير. الدومين ديفينيسيون تبعيتها هو الانترفال r. الانترفال r سنتري en 0. وإذا بجيب ال f للموان x بتطلع c'est égal aussi x2 معناتها f للموان x égale f de x معناتها ال f بير. بما إنه ال f بير معناتها انتجرال de moins 5 à 5 لل x2 بيساوي 2 fois intégrale de 0 à 5 لل x2. يعني c'est égal 2 fois le primitif لل x2 هو x3 sur 3 بين 0 و 5 حتى اجيب الانتجرال. يعني c'est égal 2 بجيب ال f de b moins f de a. ال f de b بتطلع 125 sur 3 وال f de a 0. يعني c'est égal 250 sur 3. Exemple عن الفونكسيون impair. أنا بعرف ال f de x égale x3 est une fonction impair. ليش fonction impair؟ بداية domaine définition تبعتها هي ال r centré en 0 et si on cherche f de moins x بيطلع c'est égal moins x au cube يعني moins x3. le moins x3 يعني c'est égal moins f de x. بما أنه ال f de moins x égale moins f de x معناتها ال f est impair. بما أنه ال f impair إذا بدي أجيب أنا intégrale de moins 5 à 5 لل x3 هيدا الانتجرال بيطلع égal 0. هيدا بالنسبة للفونكسيون pair et impair. بنتقل على propriété 8 حتى شوف propriété عن الفونكسيون périodique. بداية شو يعني فونكسيون périodique؟ بيعرف لي فونكسيون périodique بيقول لي on dit que f est une fonction périodique s'il existe un réel t non nul tel que quel que soit x appartient à R, on a
x appartient à domaine définition de f, c'est équivalent à x plus t appartient au domaine définition de f. يعني حيلا x موجودة بالدومين ديفينيسيون، ال x plus t كمان لازم تكون موجودة بالدومين ديفينيسيون. تاني كونديسيون quel que soit x appartient au domaine définition، ال f لل x plus t لازم تكون بتساوي ال f de x. بهيدي الحالة on dit que t est une période de f et que f est t périodique. بنروح نشوف البروبريتي على الفونكسيون périodique. بيقول لي soit f une fonction contenue sur R et A appartient à R. Si f est une fonction périodique de période t, alors intégrale de A à A plus t de f de x dx c'est égal intégrale بشيل ال A يعني de 0 à t de f de x dx. إذا عندي ال f هي fonction périodique الانتجرال من ال A لل A plus t بيساوي انتجرال من 0 لل t لل f de x dx. يعني شلت أنا ال A. Par exemple إذا عندي أنا ال f de x égale sinus x. هيدي fonction périodique. ليش périodique؟ لأن نحن بنعرف السينوس لل x plus 2p c'est égal sinus x pour tout réel x. يعني هيدي fonction périodique de période 2p. On dit alors f de x égale sinus x est une fonction périodique de période 2p. إذا بدنا نعمل calcul للانتجرال de pi sur 6 à 13pi sur 6 de sinus x dx. نحن قلنا السينوس هي périodique de période 2p. بحاول أنا هون نظهر البريود اللي هي 2p. ال 13pi sur 6 هي 2p plus pi sur 6. يعني هيدا الانتجرال بصير انتجرال de pi sur 6 à 2p plus pi sur 6 de sinus x dx. يعني هيدا كأنه انتجرال de a à t plus a. ال a هي pi sur 6 قلنا بنشيل ال a يعني هيدا بيطلع سي إيجال انتجرال de 0 à 2p للسينوس x dx. Le primitif de sinus x هو moins cosinus x يعني c'est égal moins cosinus x entre 0 et 2p. C'est égal moins cosinus de 2p plus cosinus de 0. Le cosinus de 2p c'est égal 1 ou le cosinus de 0 égale 1. Puis là c'est égal moins 1 plus 1 c'est égal 0. هيك نحن بنكون خلصنا هيدي البارتي من الكور. Merci pour votre attention.